عقد قرآن الفنانة ساندي جمال. السلام عليكم. يصادف اليوم عقد قرآن الفنانة ساندي جمال من الفنان أحمد الخفاجي. طبعا الفنانة ساندي جمال هي تكون أخت تمارا جمال. نتمنى لهم كل التوفيق. ساندي إنسانة كلش راقية وخلوقة وطيبة، أيضا أحمد الخفاجي إنسان راقي. نتمنى لهم كل التوفيق ويا ربي حياة سعيدة. الميك اب والفستان والتسريحة كان كلش بسيط وكلش simple. طبعا هاي جانب من صورهم اللي التقطوها بحفل عقد قرآنهم. نتمنى لهم كل التوفيق. بالأخير أقول لكم لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، ولا تنسون كتبوا الجواب بالتعليقات شنو رأيكم بالتسريحة والميك اب وأيضا الفستان. كتبوا لي بالتعليقات وشنو رأيكم بالفنانة ساندي جمال. Bye bye.